بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن، الله يا بصير، الله يا جبار. يا الله يا رحمن، الله يا قدوس، الله يا سلام. يا الله يا رحمن، الله يا رزاق، الله يا باسط. يا الله يا رحمن، الله يا بصير، الله يا جبار. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أناجيك يا موجودا في كل مكان، لعلك تسمع ندائي، فقد عظم جرمي وقل حيائي. مولاي يا مولاي، أي الأهوال أتذكر وأيها أنسى، ولو لم يكن إلا الموت لكفى. كيف وما بعد الموت أعظم وأدهى. مولاي يا مولاي، حتى متى وإلى متى أقول لك العتبى مرة بعد أخرى، ثم لا تجد عندي صدقا ولا وفاء. فيا غوثاه ثم وغوثاه بك يا الله. من هوى قد غلبني، ومن عدو قد استكلب علي، ومن دنيا قد تزينتني، ومن نفس أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. مولاي يا مولاي، إن كنت رحمت مثلي فارحمني، وإن كنت قبلت مثلي فاقبلني. يا قبل السحرة اقبلني، يا من لم أزل أتعرف منه الحسنى. يا من يغذيني بالنعم صباحا ومساء، ارحمني يوم آتيك فردا شاخصا إليك. بصري مقلدا، عملي قد تبرأ، جميع الخلق مني. نعم وأبي وأمي ومن كان له كدي وسعي، فإن لم ترحمني فمن يرحمني؟ ومن يونس في القبر وحشتي؟ ومن ينطق لساني إذا خلوت بعملي وسألتني عما أنت أعلم به مني؟ فإن قلت نعم، فأين المحرم من عدلك؟ وإن قلت لم أفعل قلت
فلم أكن الشاهد عليك فعفوك يا مولاي قبل سرابيل القطران عفوك يا مولاي قبل جهنم والنيران عفوك يا مولاي قبل أن تغل الأيدي إلى الأعناق يا أرحم الراحمين وخير الغافرين يا الله يا رحمن الله يا بصير الله يا جبار الله يا رحمن الله يا قدوس الله يا سلام يا الله يا رحمن الله يا رزاق الله يا باسط يا الله يا رحمن الله يا بصير الله يا جبار بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد أناجيك يا موجودا في كل مكان لعلك تسمع ندائي فقد عظم جرمي وقل حيائي مولاي يا مولاي أي الأهوال أتذكر وأيها أنسى ولو لم يكن إلا الموت لكفى كيف وما بعد الموت أعظم وأدهى مولاي يا مولاي حتى متى وإلى متى أقول لك العتبى مرة بعد أخرى ثم لا تجد عندي صدقا ولا وفاء فيا غوثاه ثم وغوثاه بك يا الله من هوى قد غلبني ومن عدو قد استكلب علي ومن دنيا قد تزينتني ومن نفس أمارة بالسوء إلا ما رحم ربي مولاي يا مولاي إن كنت رحمت مثلي فارحمني وإن كنت قبلت مثلي فاقبلني يا قبل السحرة اقبلني يا من لم أزل أتعرف منه الحسنى يا من يغذيني بالنعم صباحا ومساء ارحمني يوم آتيك فردا شاخصا إليك بصري مقلدا عملي قد تبرأ جميع الخلق مني نعم وأبي وأمي ومن كان له كدي
جهدي وسعي فإن لم ترحمني فمن يرحمني ومن يونس في القبر وحشتي ومن ينطق لساني إذا خلوت بعملي وسألتني عما أنت أعلم به مني فإن قلت نعم فأين المحرب من عدلك وإن قلت لم أفعل قلت ألم أكن الشاهد عليك فعفوك يا مولاي قبل سرابيل القطران عفوك يا مولاي قبل جهنم والنيران عفوك يا مولاي قبل أن تغل الأيدي إلى الأعناق يا أرحم الراحمين وخير الغافرين.